وابعد على كل راجل جدع، وكالعاده ابعد على كل راجل مش جدع، عشان زي ما انت عارف انا راجل جدع. وزي برضو ما انتوا عارفين ان الشكل ده من الفيديوهات هينتهي اول لما اخلص امتحانات، وهانت اهوت المفروض ان شاء الله يكون الاسبوع الجاي خلصت. اعذروني انا اصلا حاليا مطبق عشان بذاكر الامتحان، بس قررت ان اصور الفيديو ده عشان ما فوتش يوم الاثنين. بقالنا فتره بنتناول امر معين الا وهو الدريل ميوزك في مصر، وكل الناس اللي بتعمله وكل الناس اللي وصلته للشكل الحالي دوت، نظرا لان هو اكتر موضوع شائع في مصر واكتر موضوع الناس بتتكلم عنه. مفيش اي اهداف من النوعيه دي من الفيديوز، ولكن الفكره انه طبيعي ان انا اتكلم عن الحاجه الشائعه والحاجه الرائجه وسط الناس. ان اكيد مش هكلمك عن نوع فن معين مثلا انت ما بتحبوش او انت مش مهتم بيه. هعرف منين الفنون اللي انتوا بتحبوها ومهتمين بيها؟ اللي هلاقي اكتر حاجه ظهورا واكتر حاجه الناس بتسمعها وبتدور عليها. فبالتالي من الطبيعي جدا ان انا اتكلم عن الحاجات اللي انت مهتم بيها. فما تجيش تلومني في الاخر وتقول انت بتتكلم عن كذا كذا عشان هو ترند. لا، انا بتكلم عن كذا كذا عشان انت بتسمع كذا كذا، مش عشان اي حاجه. وما نضيعش وقت اكتر من كده ونخش على طول في موضوع ريد بول مزيكة صالونات. دي من اكتر البرامج اللي بدأت تنتشر الفترة دي عن الراب سين، نظرا لان كان فيها ناس تقيلة جدا، بس طبعا كانوا في بداية شهرتهم زي ويجز وحسام حسني، مروان موسى وحميد الشاعري. ناس فعلا عملت فرقعة وعملت اسم كبير جدا للبرنامج ده، ويضاف طبعا لكاريرهم. ولكن بعد كده بدأ الموضوع ينحدر شوية، بدأوا يحاولوا ان هم يجيبوا فنانين يكونوا شبه معروفين او سهمهم طالع ايا كان. المهم ان بدأوا يفضلوا ماشيين في نفس السكة دي لحد ما دلوقتي شافوا مين اللي سهمه طالع، فليكس، وقرروا ان هم جابوه مع شاب برضه محدش عارفه اسمه رامز نجيب تقريبا. الموضوع حتى في الانترودكشن بتاعه قدم نفسه ان هو مش معروف ولسه جاي مصر، مش عارف كان بيتعلم مزيكا فين والكلام ده كله، ولكن خلاص قرر ان هو يجي. اول لما سألوه حتى هيبقى مع مين قال لهم فليكس. طبعا غالبا تكون صدفه غير معروفه، ولكن فاجئنا من فليكس اول لما دخل بيقول له تعرفني، قال له لا والله ما شفتكش قبل كده. المهم يعني خلينا نخش في صلب الموضوع. مشكلتي ايه مع الحدث ده بالتحديد وايه رايي فيه؟ مبدئيا فليكس كان الطف شويه مما انا كنت متوقع. اتفاجئت بان هو عنده كاريزما الى حد ما، بيعرف يتكلم الى حد ما، طبعا الى حد كبير جدا. انا مش بتكلم عن الحدث بشكل عام، يعني بقول ان هو عنده كاريزما، ده مش قصدي ان هو فعليا عنده كاريزما، قصدي ان هو عنده كاريزما اكتر مما انا تخيلت. انا تخيلت صراحه شاب بدراجي جدا ماشي بشريط البرشام في جيبه، ما بيعملش اي حاجه غير ان هو يسف الشريط ويعمل اللي هو بيعمله ده ايا كان انت بتسميه ايه. ولكن اتفاجئت ان هو بيعرف يتكلم بشكل او باخر، كان منمق في الكلام. ولكن تعليقي واللي ضايقني الى حد كبير في الحلقه ديت ان ما لقيتش الانتاج اللي يستاهل، ولقيت ان هو والشاب اللي معاه ده لحد كبير مش فاهمين بعض وبيدعوا ان هم فاهمين بعض. يعني مثلا لقيتهم بينبهروا بالرايمز بتاعته بالرغم انها ملهاش يعني اي معنى. يعني هي بصوا يا جدعان، في زون كده انت لازم تقف فيها، ان انت تعمل رايمز صايعه بمعاني قويه، ولا ان انت تتوجه تماما لان هي قوافي بس وما فيهاش اي بارات، ما فيش اي معنى، ولا انها تبقى بارات صرف وقوافي بدائيه زي الجوكر. ان انت تكون في النص بتلعب في الحتتين، يبقى عندك سكيلز ويبقى في نفس الوقت بتكتب كلمات، ولا طبعا تتزنق في القافيه. يعني مثلا انا اتفاجئت من شكل البارات اللي هم انبهروا بيها. كان تقريبا كان بيقول شايف خايف القاك على عادي سابق تابق انا مش عارف ايه، فاهم اللي هو يعني ايه شايف خايف القاك؟ انت بتعمل ايه؟ القاك ايه يا اسطى؟ يعني عمرك في حياتك حد قال لك في الشارع القاك مثلا؟ هل دي كلمه رائجه ولا انت لجأت لها لما اتزنقت في الرايم؟ طب ليه تتزنق في الرايم وليه تكتب بار صعب عليك يعني؟ وبعدين البار ذات نفسه مش مفهوم. شايف خايف القاك يعني انا مش فاهم بصراحه. يعني انت خايف من ايه؟ ولا مين مزعلك؟ ولا يعني مين فيكم اللي خايف من التاني؟ انا مش فاهم عايز ايه يا ابني؟ انت بتقول ايه؟ فاهم؟ بس يعني بشكل او باخر كان الموضوع كنت منتظر ان هو يكون احسن من كده، وان فليكس يستغل الفرصه ديت، بالنظر طبعا لان ده برنامج لحد كبير ليه اسم كبير وليه كارير محترم، فكان المفروض يتعب اكتر من كده. انما اللي اتفاجئت بيه ان لقيت الشباب اللي هناك منبهرين جدا، وايه ده يخرب بيتك انت عملت كده ازاي؟ يا نهار ابيض مش ممكن. فاهم اللي هو يعني عارف انت فيلم السمير وشهير وبهير لما كان بيقول له اي حاجه قديمه بالنسبه لنا بالنسبه لهم جديده لانج؟ هو تقريبا نفس الوضع كده. هو كان منبهر بالسكيم وبالتوزيعه وبالمالتي سيلابلز، بس ما بصش ان التوزيعه دي ما فيهاش اي حاجه، ما فيش اي حوار في الكلام. فاهم؟ الكلام ذات نفسه ما فيش نسق او في جمله معينه انت بتقدر تكونها تفهم منها هو عايز يعمل ايه. فاهم ازاي؟ فحتى الان قشطه، موضوع لطيف.
كان ممكن يستغل الفرصه دي بشكل احسن من كده، بس خلاص. وزي ما كل فيديو بقول، اتمنى لو انت المزيكا دي فعلا عجباك تفضل عجباك، ويعني وبراحتك اسمع الحاجه اللي تعجبك، سيبك من راي الناس. انا مجرد بس بديك تحليل فني للي انا شايفه من وجهه نظري انا الشخصيه. وما تنساش لو الفيديو عجبك تعمل لايك للفيديو وسبسكرايب للشانل لو انت مهتم اكتر بامور الراب الى اخره. وبس كده، بيس اوت.